السلام عليكم يا رجال تونس، اجروا يا رجال تونس، اخلطوا على نساكم. يا رجال تونس، عسوا على نساكم، فيقوا لنساكم، شدوا لنساكم. راهي خلت حشاكم على الاخر، راهو كثرة الخيانة برشا برشا. رانا اكيد مانيش نقصدوا في الناس الكل، اما راهي ولت ظاهرة، راهي ولت عامة. راهو كان كل واحد يقول لا، نثق في مرتي ثقة عامية ومرتي ما تعملش، وذاك يقول مرتي ما تعملش، وشادين القهاوي وشادين البيران. مالا قولوا لي نساء شكون اللي قاعدين يعملوا؟ راهي حشاكم خلت، راهي انتشرت، راهي ولت ظاهرة. راهو من الشمال للوسط للشرق للجنوب. يا مدام يا معرسة، راهو نهار تقبلي invitation من عند راجل وانتي معرسة، راكي خليتي بيتك بيدك. راهو ما يعبركش باش طرعين، راهو يحكي معاك ومن بعد يمشي في التراكن يقول نسابهم وعليهم. انا مازلت نعرس، هذوما نساء يتمنوا. هذه مراة نحطها في داري ونجيب منها الصغار، هذه مراة نمنها ونعطيها الجنب. راكم عورتوا يا نساء تونس، راكم عورتوا، راكم وليتوا تتفوخروا بينات بعضكم بالصحبة. كل واحدة تحب تبين لصاحبتها اللي هي أزين واللي هي مازالت صغيرة واللي هي يحبوا يصاحبوها وتتفوخر: انا صاحبي عنده كرهبة، انا صاحبي عشاني، انا ما نعرف شنيا. يا رجال فيقوا، راي قبل نخرجوا من الديار حشانة حش بنات الاصل باش نخونوا، توا الخيانة هي اللي تجي عندنا في الدار. مناش؟ بسبب الفيسبوك. خارج مخلي مرتك في الدار وانت شد القهوة، على شنيا معمل؟ مخلي مرتك عامله فيسبوك وانت ما تعسش، على شنيا معمل؟ يا اخي تقرا به في الدكتوراه، يا اخي تحل به في مشكلة الشرق الاوسط، يا اخي تتعلم به في الطب والجراحه. يا مدام يهديك ربي، احشموا على رواحكم. راهو اللي يخون يخون روحه، راهو ذاك عهد وميثاق غليظ. راه ربي سبحانه في القرآن قال: والموفون بعهدهم إذا عاهدوا. كيما راجل عطاك الجنب وكان راجل معاك وعرس بيك وحطك في دارو وعطاك الثقة وعطاك تليفون ويصب لك في ال light ويصب لك في الكوارت، كوني انت نظيفة عفيفة، كوني كي تخزري لروحك في المراية تحسي روحك مراة هكا، مراة في حضور ومراة وأنثى وجميلة وكل شيء في دارك، والبرة في الشارع انت راجل، انت سيد الرجال. راهي نساء ولا تتحل في الكام، راهي تبدا يا مدام راهي تبدا بكي خويا وتبدا كي اختي، وبعد يقول لك محليك، وبعد يقول لك كان جت مرتي كيفك نشد جنبها وما نخرج الجمله. راكي وليتي ناسي اللي راجلك شاقي وتاعب على خاطرك انتي، مش مقصر، خاطر هو كيما كي شد جنبك ما تلقوا باش تعيشوا، ومن بعد تقولي عايشني في الفقر وجوعني وعراني وحارمني. راهي البنات ولت ما عادش عامله الشيء قد النساء المعرسين. راهو ولا يساعدوا باش يصاحب معرسة، راهو يخدم عليك في مخه، راهو هو يخاف يمشي مع طفلة مش معرسة، يقولك توحلني وتشكي بيا وتجيبني في التلفزة وتقول لي حبلت وتقول لي يا ولدك ونولو تحاليل والمنو ما عرف شنيا. يقول لك يساعدني نا نعرس من نصوحبها معرسة، خاطر هي معرسة باش تبدا خايفة، ما نخافش منها، هي معرسة باش تخاف من راجلها ومن عائلتها، donc لا باش تتبعني لا باش تعمل حتى شيء. راهم يصوروا لكم في فيديوهاتكم، راهم يصوروا لكم في تصوركم، راكم مفضوحين، راهم يدوروا بيكم. راكي تحطي في السكينة على رقبتك، راهو راجل راهو يقتلك، راهو يباصي عليك، راهو يدفنك ويزرع عليك. يا ولادي يهديكم ربي، رجال عسوا على نساكم. ما عادش تقولي ذي ثقة عمي ومرتي ما تعملش، راهي مرتك انسان، راهي بشر، راهي ماشي مليكة تمشي على وجه الارض. يا مدام معرسة، وعلاش تقبلي في l'invitation؟ وعلاش هو يبعث لك وردة وقلب تشوفي فيها؟ وعلاش يقول لك حلي ال cam تحلي؟ وعلاش تبدي قاعدة انك كيما الفوتو ولا ازين وانت راكي، سامحني يا ربي، ما نحبش نقول حتى شيء، راني ما نحبش نقول حتى شيء، يقول لك انت ملكة الجمال وانت سامحني يا ربي راهي خلقت ربي. راهو يكذب عليك، راهو يقول لك حلي ال cam. وعلاش تحلي في ال cam؟ يعطيك عقرة، يعطيك سخطة، يا بهيمة يا بوهالية. ورجال راهي نسا ولات هي اللي دايرة بالذري الصغار العازبي، راه تلقاها عمرها 50 وتلوج على واحد عمره 20. اولادي فيق، يهديكم ربي. راهي الاسرار تبدا تحكي له فيها، راهي تبدا تزيد من عندها. هو كيف كيف كان معرس، ديما معرس ومش متفاهم مع مرته وديما مش فرحان، وكان مخطوب كيف كيف خطيبته تعمله في المشاكل، وكان عازب احب قصة حب وهو وفي ومخلص وهو مظلوم وهي خايناته خطيبته، وهو راهو يلعب بيك، راهو يخدم في مخه. اعمل قدر للراجل اللي عطاك اسمه، للراجل اللي امنك على عرضه وشرفه ودخلك فرد من عائلته، الراجل اللي امنك على اولاده. راكي قارية الفاتحه، راهو يدقك ربي، راه يطيح فيك الفاتحة اللي قريتاها وك الصداق اللي عملتيه. خافي ربي، اتقي الله. راهو الصاحب ما يعانيكش كي تمرضي، راهو ما يعانيكش كي تسقطي، راهو ما يعانيكش في الكبر، راهو ما يقدركش. راهو كان تطلقي وتبوسي له ساقيه وتقولوا اجا خذني، راهو ما ياخذكش، راهو يستغلك، راهو يصورك، راهو يهددك، راهو يقولك جيبي لي الفلوس، راهو يقولك اعملي واعملي، راهو يدخلك في مغاغر اخرى، راهو يقولك جيبي لي نساء، تصيدي لي البنات، يدخلك في شبكة متاع دعاره، يدخلك في المخدرات، يدخلك في الهم الازرق الكل، يدخلك للحبس، يدخلك للجبانه. هكا هاو راهي انتشرت ظاهرة الخيانة، ورجال عسوا على نساكم. نعرف تو باش تعمل حملة كنساء تنظيف وكذا، مش مشكل، رقدولها شهر شهرين عام 6 شهور وطب عليها على غفلة، واعمل لها حملة كما يعملوا رافل متاع الجيش، اصدم عليها، ما تخليهاش تطلع لك بطلعه ال puce نتاع اختي وال message مش نتاعي والفيسبوك piraté، راهو كذب. لا تقتلها، لا تضربها، لا تمس، ابعث عليك الكازي، ابعث عليك الرخيصه، ما تحطهاش في دارك. كون راجل، لا تخاف من نفقه لا شيء، عيش راجل وموت راجل. انتي صنتي دارك وصنتي قدرك اخويا. راجلك خايب، راجلك مزبل، راجلك يضرب فيك، راجلك ناتن، راجلك زطال، راجلك سكيرجي، راجلك خاين غدار مزبل، ساقيه ناتنا بكل ما فيه ما يطرأ، فهمتي؟ ساقيه قلاصدو كي نحات توقف كي البوت، مريولو يضرب بيه حيت يتكسر، ضباطو تقول مربي فيها ضربان، فهمتي ولا لا؟ طلقيه، طلقي الكازي، هبعدي الكازي. وعلاش طيحي قدرك وقدر ولادك وبيك وخواتك على خاطر واحد ما خفتيه انت مش راجل وما يجيش راجل، مخليك ومهملك وهامل في الشوارع ويصاحب ويسكر ويعمل. واش مقعدك معاه بنيت عمي؟ بري طلقيه وشوفي حياتك، بري اللي خلق وخلق غيره، فوضي امرك الربي. راهي المراة اللي تقصد الحليل راهو ربي يعاونها، راهي تضيق وراهي تتسكر في وجهك وربي يحلها. راهو مش حرام الطلاق، راهو الحرام الشيء اللي تعمليه، ما يهمكش في المجتمع. هنا عبوا المجتمع، خلي يقولوا مطلق، خلي يقولوا هو طلق، اسيدي هي ناتنا عافنا ما تنظفش دارها، هي خيبه، هي سبات وعيرات وطردت له امه، شدها بالكمش، ما يسالش، خلي يقول فدا في ربي. يا اخي نخافوا من العباد وما نخافوش من ربي، ما عاش خايفين من ربي، ما عاش حاشمين. شومي هيا كهواي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.